بون جو كرو بون وي استنى بارتي ساعد راني غادي نعاود لا بارتي هذيك Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. هلو جايز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير يا رب. وبالنسبه للناس الجدادين، مرحبا بكم في قناه هاجر رام، نمط حياه مليء بالحب والامل والعطاء. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم مجموعه من الاشياء اللي عندها علاقه مع كيفاش دوزو ان اونتروتيان. سالا كنتو يعني يلا كي تخرجتوا ما عارفينش فريمون كيفاش غادي ندوزو لونتروتيان، شنو هما الاسئله اللي كيسولوكم، كيفاش تجاوبوا عليهم، كيفاش توجدوا السي في ديالكم مزيان وكل شيء. يعني هادو هما النقاط اللي غادي نطرقوا ليهم في هذا الموضوع ديال اليوم. غادي نحاولوا انا وسعد نناقشوهم معكم باش هكا نعطيوكم افكار ويعني دوزو لونتروتيان ديالكم مزيان، وعلاش لا تجيبوه باذن الله وترجعوا تقولوا لي في الكومونتير انكم جبتوا لونتروتيان ديالكم. الوغ غادي نبدا معكم فيما يخص السي في، لان بزاف ديال المرات كنحط لكم دي زوفر سور انستغرام تنتوصل ببعض لي سي في. كلكو سي في يعني ما كنقدرش انني نشاركهم ديجا مع الماناجر ديالي، لان ديجا كنشوف السي في ما مخدومش مزيان، ما عطينش فيه الوقت، ما مختارينش واحد تومبليت اللي عارفوا ان الواحد ملي غادي ياخذ السي في ديالكم غادي يقراه فريمون رابيدمون. يعني غادي يعطي واحد 30 سكوند غادي يقراه اون دياغونال، تلا عجبو غادي يحطو مع لي سي في اللي تي انتريسيو، و ابري غادي يرجع يعني وغادي يدير قراءه معمقه للسي في ديالكم. يعني في هذيك 30 سكوند خاصكم ديروا واحد التومبليت اللي تكون فاسيل ان الواحد يقراها، يعني ماشي غادي يبقى يشوف حاجه هنا وما يفهمهاش تحت خطا بنادم كيسحب له التومبليت، خاصو يدير شي تومبليت اللي هي بيان ستيلي بيان شي حاجه ديما بقى شي حاجه كلاسيك نورمال سامبل فهمتي، وباينه واضحه مزيان، يعني واضح العناوين واضح كلشي. يعني يكون هذاك الشيء يعني اللي يكون اتراكتيف بالنسبه لهذاك اللي غادي يقرا السي في، يقدر يعرف يعني اون فوا غادي يشد السي في ديالك غادي يعرف شنو هي الفورماسيون اللي درتيها، لي زيكسبيريونس لي بلوز امبورطونط اللي درتيهم، لي سكيلز ديالك، يعني غادي يعرف انت شكون وفين انت يعني فين لوكاليزي. وايضا واحد الحاجه اللي كتنساو ديروها، مثلا الا كنتو كتدفعوا الستاج اون فرانس فخصكم تقولوا واش راكم موبيل سور توت لا فرانس او لا، يعني راكم غير في واحد باغيين تخدموا في واحد لا ريجيون سبيسيفيك. دونك هذه واحد البوين لي امبورطون، لان تيديو عليها. مثلا انت غادي تكتب انك ساكن في كون، الوغ كنت يعني دفعتي لواحد الشركه اللي كاينه هنا في لو سود، يقدروا ما يعيطوش عليك لان غيقولوا هو ساكن في كون راه بعيد ايتو، ولكن انت لا درتي انك موبيل تيقولوا سي بون الى اكسبت يعني لا موبيليتي ويقدر يجي، دونك تيعيطوا عليك. هذا فيما يخص السي في، ولكن ما غندخلوش بزاف في هذا الموضوع هذا، لان خاص يعرفوا بان هذاك اللي تيكون كيسيليكسيوني لي سي في ما تيكونش هو انه تكنيك، يعني تيكون هو كيبغي يشوف غير اشنو خاصو في داك السي في، كياخذ معلومات بزاف وعاد ابري كيصيفطوا الماناجر ديالو ولا كيصيفطوا ان ريسبونسابل تكنيك باش هكا يقدر هو يشوف شنو خاص. بس انت كل شاف ديال لو بروجي كيكلف السيرفيس ديال الريكروتمون انهم يلقاو ليه واحد البروفيل فوالا شنو خصو يكون، مثلا تعرف في جافا هذه دونك تيقول لهم فوالا لي جافا هذا تطلع على الجافا دونك يعني تيقول لهم فوالا لي زيكسبيريونس هذاك الشيء يعني لي سكيلز اللي انا باغيهم. هذاك الريسبونسابل ديال الريكروتمون كيمشي كيشوف شي واحد اللي دار شي حاجه في هذا الشيء هذا، يعني ديجا شنو هي الفورماسيون ديالو، واش دار فورماسيون اللي ادابتي يعني في الديفلوبمون في الانجينيوري او لا شي واخا شي مرات تكونش لا فورماسيون ادابتي، مي الا كنتي دير دي ستاج اللي هما ديسكريبتيف ديال لوفر ديال الستاج ولا ديال الجوب تكون مزيانه انك ديما حاول تادابتي السي في ديالك على حساب لوفر. اكزاكتومون ما ديروش سي في واحد باسبارتو. وي كاين اللي كيدير ان سي في جينيرال، هي تقدر دير واحد سي في كبير جينيرال وكل مره تادابتي، يعني تنقص ولا تزيد تنقص ولا تزيد على حساب لوفر، فهمتيني؟ واخا تكون عندك حتى شي سيرتيف غير صغيره اي حاجه حاول ديما ديرها، اي حاجه كتزيدها في السي في ديالك سي ان فالور اجوتي بور توا
وزعما غادي تقدر وداير بالنسبه للناس اللي انتريسي بتو سكي بروغراماسيون تو سكي يعني لو دومين ديال الانجينيوري راني وليت كنبريباري دي فورماسيون اللي عما قريب غادي نبدا نبارطاجيهم مي دخلوا عندي في الانستغرام باش هكا توصلوا بكل جديد. ان شاء الله غادي نبارطاجي عما قريب واحد الفورماسيون اللي كنبريباريها ولكن اكيد باش ندير اون فورماسيون دو كاليتي سا برون دو طون دونك مازال ما غاديش نبارطاجيها اكطوالمون مي جو كرو في ديبي جانفي غادي تبارطاجا دونك تبعوني في الانستغرام باش هكا تكونوا على بال منين نبارطاجيها. وتنظن ان اكيد لي سي في خصهم فيديو غير بوحدو باش نشرحوا لكم السي في فريمون كيفاش ديروه دو ا زد حتى لو بغيتوا هذا الموضوع هذا يعني قولوها لينا في لي كومونتير نقدروا نبارطاجيو معكم حتى لي تومبليت كنستعملوا وي هذاكشي اللي كنستعملوا نقدر انا يعني نقول لكم حتى انا حيت عندي واحد البريزونطاسيون سبيسيفيك في لي زونتروتيان ديالي نقدر حتى هي نبارطاجيها معكم من غير لي سي في تندير واحد ميني بوك حتى الا بغيتوا هادشي هذا نبارطاجيوه معكم قولوها لي في لي كومونتير. ونكملوا في لونتروتيان ساد دونك انت تهضر ديكو عاوتاني اول حاجه ثاني حاجه خاص بنادم يبريباريها قبل ما يمشي لونتروتيان ويقلب على لا سوسيتي شنو هي لا سوسيتي لو رول ديالو اللي غادي يخدم فيه يقلب على الناس اللي غيدوزوا لي اونتروتيان يقلب على المدير ديال الشركه فهمتي انا خصني تونسين على هادشي كامل باش يكون عنده ان باز ديال الدوني ديال هادشي باش يمشي عندهم لانهم شي مره كتقدر يسولك حتى يقول لك كتعرف علينا ما عرفتي شي حاجه تبين انك ماشي انتريسي بالونتربريز وراك انتريسي يعني غير تلقى خدمه وصافي يعني ما يقدروش يكونطيو عليك انك فريمون هنايا ما يبغيوك الصراحه ما غاديش يكملوا ما غاديش يعيطوا عليك سي هاي ساعه انا ما كنتيش عارف هاد لي بيتيت انفورماسيون ديكو من الاحسن انكم تقلبوا شويه على لونتربريز باش هكا يعني تعرفوا تجاوبوا على هذاك السؤال علاش انتريساتكم هذيك لونتربريز وماشي اون اوتر اكيد يعني نتوما راه تكونوا في الاول انتريسي ماشي غير بون سول لونتربريز ولكن ملي كيشوفوا فريمون انك انتريسي بهم فحال انا مثلا غالبا كنعطيكم امثله يعني من الاكسبيريونس ديالنا مي بون انا نهار دوزت لونتروتيان ديال مع ايربيس هليكوبتر لا ميسيون ديالهم يعني هضرت معاهم على شحال جيتي انتريسي باللونتربريز على هذاك الشيء يعني هضرت على لي زيكسبيريونس ديالي يعني ملي كنت ايتيديون شنو كنت كندير لا موتيفاسيون ديالي دوكو ما وصلوش معايا اصلا لي كيسيون تكنيك خاصو يشوف حتى لي ديرنيير زعما الانجازات الاخرين ديال لونتربريز غادي يدير غيدفع عليها خاصو يشوف الانجازات ديالهم الاخرين وخاصو يكون عارفهم وي يكون تبع لاكطواليتي وي لاكطواليتي ديال لونتربريز. و كيف ما قال سعد يعني تتقلبوا على لا بيرسون اللي غادي ندوزو معاه لونتروتيان علاش لان هذاك لا بيرسون هو اللي يعني تالي كنتو سورتو غتدوزو مثلا واحد لونتروتيان تكنيك كتعرفوا هو شنو هما لي بوين فور ديالو شنو هما يعني الاشياء اللي ما كيعرفش ليهم بزاف مثلا انا حتى كان هو فريمون سبيسياليزي في الالكترونيك فغادي نعرف ان في الالكترونيك غادي يبوزي عليا يعني بزاف ديال لي كيسيون تعرف راسك نيت باش ما تكذبش وي باش يعني ما تبقاش تعرف راسك مع الاكسبيرت شي حاجه تكون اونيت يعني ما عرفتيش تجاوب على شي سؤال ولا شي كيسيون خليها دوز قول له راه ما عرفتش ليها هو اصلا ديما كونوا اونيت ما تكون واحد ديما يكون اونيت وواحد حتى ما عرف انه يجاوب في ديك اللحظه يقدر يقول لي يقدر كيفاش نصايب داك الجواب كيفاش غادي ندير هما كيعجبهم كيفاش غادي تخرج من ديك لا سيتوياسيون اللي كتكون انت مزير فيها ومستريسي وكيفاش تخرج بواحد الحاجه مثلا انت سولوكم على كيفاش يعني شي حاجه نتوما واش كتعرفوا ليها وسيبوزون نتوما هذيك التكنولوجي ما كتعرفوهاش غتقدروا تقولوا ليه انه تعطيو شي اكزامبل من لي اكسبيريونس ديالكم ديال شي حاجه اللي ما كنتوش يعني كتعرفوا ليها وفريمون يعني غير تحطيتوا في هذاك الموقف صافي وليتوا واخا يعني تتمشيو وتخدموا اكثر من الخدمه ديالكم باش هكا تتعلموا لهذيك لا تكنولوجي وتخدموا بها حاجه هي خاص واحد بعدا كنتي كتهضر عليهم على لي سكيلز والواحد يكون اونيت في لي سكيلز ديالو ما يكتبش في السي في ما كنتيش عارف شي حاجه ما ديرهاش كنتي عارفها غير شويه ديرها وملي غتهضر معاه هو غادي يسولك شي حاجه غتقول له بحال كتعلم فيها اون كور فهمتي ديال لابرونتيساج ديال هاد السكيلز جديده ومن بعد يقدر هو يقول لك واش انت خاصك تبين له بانك قادر تانفيستي لو طون ديالك في لو ديبي ديال ستاج ولا ديال الخدمه
يعني تقدر تقول له انا راه ديما في الشهرين الاولى ديالي كنقدر انفيستي في الوقت ديالي يعني بيرسونيل، نقدر نتعلم هادشي ديال الشركه، نقدر نزيد بزاف ديال لي انفورماسيون فهمتي على قبل هاد لوفر ديال الخدمه. يعني كتبين لي بانك فريمون انتريسي وان البروجي عاجبك. هو اصلا ملي غادي يشوفك انت باغي البروجي يقول هاد السيت غادي يصلح ليا حقاش باغي البروجي عاجبو، البروجي غادي يخدم وهو مرتاح. سورتو حتى كنتي يعني غادي تخدم على شي حاجات اللي انت مانتريسيك، شي تكنولوجي مثلا قلتي لهم فوالا راه شفتكم باغيين تخدموا بهادي وانا ديجا جو شيرش شي حاجه في هذا لو دومين هذا، جاوني دي زوفر يعني واخا ما يكون عندك حتى شي اوفر مي جاوني دي زوفر مي ما بغيتهمش. فالوريزي راسك، ما تحشموش انكم فريمون يعني تزيدوا في ريوسكم بزاف، نو فالوريزي راسك كل ما قدرتي، لان انت لما فالوريزيتي شي راسك شنو يفالوريزيك. وي بيان سور يعني ماشي تاكزاجيري بقال سيلون لي كومبيتونس ديالك، ماشي عاوتاني تكون انت يعني نول وتبين راسك راك ما نعرف شنو. اكيد الواحد انا هادشي تنقولوا لشي واحد اللي فريمون كيخدم وعارف راسو يعني الي كومبيتون ويدير هادشي هذا، حقاش ديما في لافاز الاولى غادي نتعلموا بزاف ديال الحوايج. راه عرف انه واخا يكونوا لي سكيلز كاع اللي عندك ولي كومبيتونس اللي عندك ادابتي لوفر، راه ملي غتدخل الخدمه راه ما غاديش تلقاش كاع دوك لي كومبيتونس، تتعلم اشياء جديده، بزاف ديال الحوايج، تتعلم لونفيرونمون، هادشي راه ماشي مشكل. والشركه هي كتكون ديجا عارفه هاد الشيء، تخليو لك شويه ديال الوقت تتعلم نتايا هما كينفيستيو فيك انت، حيت عارفين ابري 1 أو 2 ans غادي تعطيهم خدمه مزيان. غير عرفوا انهم ملي كتدخلوا مع شركه ديال الكونسلتينغ بحال مثلا غتدخلوا مع اكا تكنولوجي وتخدموا عند ايربوس او عند واحد الكليون اخر، فالكليون ما كيعطيكش فريمون بزاف ديال الوقت باش تتعلم، تيولي خصك تانفيستي الوقت في الوقت ديالك مثلا في الليل ديالك هو فين غادي تخدم، لان الكليون بور لوي راه جاي واحد البروفيل خصو يخدم ليه. وي ولكن هذا عاوتاني هذا اوتر سيجي، لحقاش هذا كنهضروا على الكونسلتينغ وبريستاسيون. اغلبيه هنا في لا فرنسا ملي كتخرج الاغلبيه كيخدموا يعني في الكونسلتينغ. وي مي كيدوك شركه لي كونسلتينغ مي خاصك تكون عام كلير من الاول، تقول الشركه ديال البريستا اشنو كتعرف اشنو ما كتعرفش، باش ما يحطوكش شي حاجه اللي تحرج فيها. دي فوا هما كيبغوا غير يربحوا ميسيون، يعني فريمون يصونفو زعما واش انت كتعرف هذا ولا ماشي هذا. مي ابري تقدر دوموندي لهم دي فورماسيون. وي يعني حتى لما كتعرف شي تكنو الصراحه كيعطوك حتى هما دي فورماسيون. لي فورماسيون نيزيتي با انكم زعما دائما دومونديو دي فورماسيون، سورتو يعني ملي كتكونوا مثلا بالنسبه للناس اللي هنايا اون فرانس راه عندكم واحد لو كونط سي بي اف، يعني كونط ديال الفورماسيون ديالكم تكونيكتاو فيه وشوفوا شحال ديال الفلوس عندكم فيه. انا بالنسبه للفورماسيون ديالي مع لونتربريز ما كنستعملش سي بي اف، لانه تنبغي نخليه حتى من بعد ان شاء الله حتى يتجمع فيه مزيان عادي يعني نستعملو. دونك طلبوا لي فورماسيون الشركه ديالكم، قولوا لهم فوالا يعني راه محتاجين ليهم باش هما يفينانسيوهم ليكم، وحتى لما بغاوش يفينانسيوهم ليكم دونك تستعملوا لو كونط سي بي اف ديالكم. اي دابا جو كرو بلاش اسعد ما نطولوا بزاف في دي زيكزامبل، مي غادي نعطيكم لي كيسيون اللي كيطرحوا في لي زونتروتيان باش هكا يعني تكونوا عارفين شنو هما الاسئله اللي خصكم توجدوهم، و ابري قولوا لنا يعني شنو هما المواضيع اللي تبغونا نشاركوهم معكم، واش بغيتوا جزء ثاني لهذا الفيديو هذا، ونخلي لك الكلمه سعد بارابور لي كيسيون. ولا بروميير كيسيون هي بريزونتيفو، وخاص واحد ديما يحاول انه يدير واحد الريزومي على داكشي اللي دار هو ولي فورماسيون اللي دار، مي يبريزونتي في واحد 2 مينوت با فورسيمون ما يفوتش 2 مينوت. نورمالمون 2 مينوت. انا عارف كنتي كتفوت بريزونتي بزاف، مي نقدر نبريزونتي واحد يحبسوني هما علاش انا سا ديبون دي لي بيرسون، مي انا اللي كيريس زعما نورمال وكلاسيك هي 2 مينوت با بليس. ما كتوريش عاوتاني بزاف ديال لي ديفو ديالك الا كنتي عارف راسك فريمون. نو الا كنتي عارف راسك كتعرف تهضر بزاف بحال نساء هاجر فهمتي. انا بعدا كندير 2 مينوت 3 مينوت سي بون كافيه، يعني كتعطيهم كاع المعلومات اللي عليك وشنو كدير وشنو باغي توصل. انا ما نكذبش عليكم علاش كنطول في لا بريزونطاسيون، لان كاينين شي حاجات يعني اللي مهمين في ما بيرسوناليتي يقدروا ما يسولونيش عليهم او كور ديال لونتروتيان، دونك جيساي انني نهضر لهم من البدايه ديالي حتى النهايه ديالي، ونهضر على لي بوين فور ديالي لي بوين فيبل ديالي تو، باش ما علاش عاد من بعد يبداو يسولوني شنو هما لي بوين فيبل ديالك شنو هما لي بوين فور. هذا ما ناكلش في لا بريزونطاسيون ولكن اكيد ما كتعرضوش عليهم يعني السي في ديالكم كتحاولوا يعني بالرزانه توصلوا لهم هذاك الشيء اللي نتوما درتوه باش تانتريسيو لوتر بيرسون. انا صراحه عندكم
لا في لونتروتيان ديالي ديال ايربوس هليكوبتر لا في لونتروتيان ديال هونيويل سيكوريتي حتى شي وحدين فيهم ما سولوني دي كيسيون تكنيك حيت غير في لا بريزونطاسيون كناخذ لهم الوقت وحنا كامل. كدير بريزونطاسيون 20 مينيت 30 مينيت يكون سي بون. لا مي حيت انا كندير واحد الميني بوك يعني كنبريزونطي فيه كلشي يعني ندابط وقتي فيه كلشي ما تيحتاجوش انهم يسولوني على هذاك الشيء. باغي نعرفوا بان الطريقه ديالها هي راه هي ناجحه هي كتنجح هي كاينين يعني طرق اخرين. حتى انا عندي الطريقه هي 2 مينيت اخوتي سي بون هي ناجحه افيكاس. وخاص واحد ديما يكون دوك لي كومبيتونس اللي حق السؤال الثاني كيكون هو كيسولك علاش نتايا باغي هاد لوفر علاش انت شنو هو الانتريسيك في لونتربريز باغ اكزومبل ولا في هاد لوغو. يعني هنايا من كتجي انك خاصك تبريباري شنو هي لونتربريز لي فالور ديالها بون كتمشي ستيت هذه مره بس السيت ديال لونتربريز كتلقى ديك اباوت اس ولا شي حاجه واحد اللعيبه انا كنديرها حيت هنا في لا فرانس يعني متبعين واحد كاينه واحد طوندونس بزاف ديال لي زونتربريز يعني كيبغيو انهم ايكيليبريو لو نومبر ديال البنات مع لو نومبر ديال لي زون ولكن يعني ماشي لي زونتربريز كاملين فيهم هاد القضيه هذه. دونك انا كنمشي كنشوف على لي فالور ديالهم واش فريمون كاينين يعني هاد عندهم هاد لا فالور هذه. دونك انا تنحاول حتى هاد لا فالور هذه نهضر عليها حتى الا كانت لونتربريز يعني تانتريسا بلي بروفيل ديال البنات حتى هما تخدمهم هذاك الشيء كنحاول نهضر على هذا لو بوين هذا بالنسبه لي فام يعني هذا لو بوين هذه حتى تقدروا تشوفوها. سينون كتشوفوا لي فالور ديالهم اللي كتمثلكم تتحاولوا انكم تهضروا عليها وحتى على البروجي لي تكنولوجي اللي مستعملينهم ولا اكتياليتي ديال لونتربريز هذه حاجه مهمه وشنو داروا مؤخرا شنو هما الاشياء اللي يعني دايرينهم وانتم انتريساوكم. هذه كيسيون وايضا كيسولوكم على شنو هما لي بوين فور ديالكم ولي بوين فيبل. نخليك تجاوبي لي بوين فيبل. داكور لي بوين فيبل. دونك بالنسبه لي بوين فيبل فانا نصيحتي لكم ما تكونوش اونيت بزاف. مثلا حتى الا كنتو اون بيرسون اللي فريمون نيرفوز و اون بيرسون اللي كتستريس بزاف اي تو هادشي هذا ما خصكمش تقولوه. عندكم شي حاجه اللي ماشي اوتونوم بزاف ولا شي حاجه هادشي هذا ما خصكمش تخدموه باردون ما خصكمش تقولوه ولكن خاصكم تخدموا عليه. وهما شنو غادي نقولوا ليهم غادي نقولوا شي بوين فيبل اللي ما غاديش تافيكتيكم نتوما في هذاك لونتروتيان لان هذه كوميم راه سي اون كيسيون دي بياج. حتى لا طحتوا في هذا البياج هذا وقلتوا شي حاجه اللي تقدر تاليمينيكم من هذاك لونتروتيان ما تزيدوش دوطخ زونتروتيان معاهم. فاتونسيون انا مثلا بالنسبه لي بوين فيبل يعني شنو نقدر ننصحكم تقدروا تقولوا انهم بارفوا فو شيرشي لا بيرفيكسيون شوز اللي كيخليكم يعني كتخدموا بزاف حتى في الوقت بيرسونيل ديالكم يعني تخليوها جينيرال بيتيتر يعني ما كتفرقوش ما بين يعني ماشي ما تتفرقوش ولكن تتخدموا حتى في الوقت بيرسونيل ديالكم الشيء اللي كيأثر لكم شويه على حياتكم الشخصيه. واحد ثاني كيقدر تتاكد بزاف ديال المرات عاد كيدير شي حاجه وي دونك فوالا و لي بوين فور وي بوغ لي بوين فور هي خاص واحد ديما انه يكون يهضر لهم على لي واحد ديما يهضر لهم على دوك لي ديفيكولتي اللي داز منهم ويبين لهم كيفاش خرج منهم. هذا كيبين لهم انهم بوين فور فهمتي. دائما دي زيكزامبل بطبيعه الحال لي زيكزامبل يكونوا فهمتي من ليكسبيريونس ديالكم سواء من لي ستاج اللي درتو سواء من الخدمات القدام اللي درتو. وديما الواحد انه يكون اونيت في لي بوين فور ديالو ما اكزاجيريش عاوتاني بزاف بقى في ليميت موين فهمتي حقاش عاد راك ديبيطون راه عارفينك هما ما عندك عارف بزاف ديال الحوايج وواحد يبين لهم بانه عنده الجوع ديال انه يتعلم لي تكنولوجي جداد فهمتي وانه فليكسيبل. ما تبينش لهم بانك نو انا كان عزيز عليا نكودي بواحد الحاجه سي بون خصني غير نبقى في ديك الحاجه لحقاش ما كاينينش دي زونتربريز كيخدموا باللونغاج واحد يعني خاص يفو واحد يكون ملتي لونغاج ملتي ولكن اكيد سا ديبون يعني الا الواحد شنو باغي يتخصص مثلا انت من بعد هذيك يعني من بعد ولكن في البدايه حاولوا تبينوا انكم في البدايه نتايا كتكون ما تكونش عندك لا فيزيون شنو باغي يعني سي بيان انك انا والله العظيم ضعت في حاجه في الاول كانت عندي غير فيزيون غير السي و سي امباركي وشويه سي بلس
دابا ملي خدمت بزاف ديال لي لونغاج، خدمت في جافا، في سي بلس بلس، بيتون، انجيلار، يعني بزاف ديال اللونغاج. يعني عجبني الحال نقص بزاف ديال الحوايج ديال لي لونغاج، وفي نفس الوقت عاد خاصني دابا نتخصص في دي لونغاج اللي كنبغي. وي تو افي. وشنو اخر تيقدروا يسولوكم؟ يعني كاينين بزاف ديال لي كيسيون مي جو كون لي كيسيون شي مرات كيخليو تيقدروا يقولوا لك نتايا بحال كيعطيك واحد لا سيتوياسيون، تيقول لك شي مره ما كانش ريسبونسابل ديالك وجات واحد بحال خاصك دير شي حاجه، واش غادي تقدر تاخذ ريسبونسابيلتي ديرها ولا لا. يعني بزاف تيحاولوا يحطوك دي سيتوياسيون تيشوفوا كيفاش غتخرج منهم. وفكر دائما في الجواب ديالك انهم ماشي تيسولوك لله في سبيل الله، فتيسولوك باش ياناليزيو لا بيرسوناليتي ديالكم. وي ديما واحد خاصو سمحي لي، ديما واحد خاصو يبين لي الريزونمون ديالو باغ دي زيتاب، عمرك ما توصل له تعطيه الحل نيشان لا سوليسيون. ديما بين له ايطاب الاولى شنو غندير، ايطاب الثاني شنو غندير، الثالثه، الرابعه، عاد غادي نخرج لك بكونكلوزيون شنو. فوالا ودائما المانجمنت ما كتقراوه في الانجينيوري الا وانه خاصو يفيدكم. دونك ملي كدوزو لونتروتيان ديالكم بينوا انكم كتستعملوا المانجمنت ديالكم، يعني في لي ديفيرون تاش اللي كتخدموا عليهم، تهضروا على المانجمنت اجيل. يعني حاولوا تخدموا هذاك المانجمنت اللي قريتوه في لي ديفيرون سيتوياسيون. بون جو كرو بلاش ما نطولوا عليكم بزاف، اكيد هذا الموضوع هذا راه نقدر نديروا فيه جزء ثاني وثالث ورابع على حسب نتوما شنو بغيتوا. قولوا لي في الكومونتير حتى الا بغيتوا جزء ثاني، سا سرا افيك بليزير اننا نعاودوا نزيدوا نهضروا معكم في هذا الموضوع هذا ونديروا لكم دي سيتوياسيون لي بيرسوناليزي اي تو. حتى لك كانت لكم ما تنساوش انكم ديروا لايك للفيديو، تشتركوا مع الاصدقاء ديالكم، تخليوا لينا لي كومونتير، وسورتو تشتركوا في دي باج تو باش هكا توصل للقناه ديالنا الناس اخرين ونتشجعوا اننا نديروا الفيديوهات اكثر. عرفتوا صراحه ملي كنشوف شي فيديو مثلا وصل ل 1000 لايك او لا يعني 500 لايك، غير 500 لايك سا في فريمون بليزير، لان تيبان لي انكم فريمون عجبكم المحتوى ديالنا وتفاعلتوا معاه وكل شيء. دونك تهلاو في ريوسكم، والى فيديو قادم باذن الله. كنبغيكم بزاف بزاف. باي. عرفتي شنو ندير اليوم؟ تتوهت ديال الرويح عندك اصلا الدميه هادشي هذا قبيله ولا قاعد فيه. بون جو كرو بون باختي صافي دابا غادي نعاود لا باختي ايديك كاين وحده. السلام عليكم، كي دايرين لاباس؟ نذكر لكم هاد الانتخابات مشروعه في فرنسا والمغرب والمجتمع. عندك تحطها في الدبي كنتحاربوا. انا ما نكذبش عليك صح، الكواليس نو حطيت الكواليس. كيفاش انتخابات مو سي با غراف بس انت ما كتبغي سال السلام عليكم من العياقة وتديتي في كولومبيا. السلام عليكم. والله ما نقدر نقول. عرفتي تعطيني خدمة ديال 10 ايام ندير. Dripping lights paint the sky.